j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في la troisième vidéo تاع le module génétique évolutif ومازلنا في le premier chapitre اللي هو évolution histoire de ces théories. كنا قلنا في la première vidéo بلي l'évolution جازت على 3 périodes. La période les avant Darwin, la période les pendant Darwin, la période les après Darwin. في la première vidéo درنا la période les avant Darwin وهضرنا بلي كاين fixisme, créationnisme, catastrophisme ou transformisme. Dans la deuxième vidéo, on a la période ou l'époque les pendant Darwin, qui fait que Darwin découvra l'évolution. Dans cette vidéo, on va parler de la période les après Darwin ou le concept le néo-darwinisme. نبداو بلي نوسيون ولا نبداو بلي زيدي برينسيبال كيفاش حتى لحقنا وقلنا باللي نو نحيو ليفولوشن ونقولوا باللي عندنا النيو داروينيزم ولا ايفولوشن جديد من نوع جديد ولا كونسيبت جديد واسع على ليفولوشن اللي كان يعرفوا داروين. نبداو بلا ديكوفيرت تاع لا جينيتيك. Le seul problème تاع داروين هو ما كانش يقدر يكسبليكي لو ميكانيزم تاع ليفولوشن كيفاش يصرى لا سيليكسيون ناتوريل وشنو هو لو ميكانيزم تاعها. هاد العفسه ما كانش يقدر يكسبليكيها داروين. اوسي ما كانش عنده دي نوسيون اي دي لوا ماتيماتيك اللي يقدروا يشرحوا ولا يكسبليكيو لا ترانسميسيون تاع هاد لي كاركتير. 30 ans après la mort تاع داروين جاو بيان سور جورج جوهان مندل بيان سور بلي لوا تاع مندل اللي هو لو بير تاع لا جينيتيك. دونك جات لا جينيتيك قدرت تكسبليكي لنا بزاف عفايس اللي كان داروين ماشي قادر يكسبليكيها. مور ما جات لا جينيتيك ولا بدات لا جينيتيك تبان جات موراها اوسي لا جينيتيك دي بوبولاسيون. كانوا كاينين دي بيونيي دو لا جينيتيك مندليان ما قدروش ياكسبتيو لا تيوري تاع داروين. كي ما قدروش ياكسبتيو لا تيوري تاع داروين بداو يحوسوا لها على عيوب. كي بداو يحوسوا لها على عيوب خرجوا في دي لوا ماشي يكسروا لا تيوري تاع داروين مي بلوتو يزيدوا يكسبليكيوها. كيما لي جينيتيسيان هادوما واش ديكوفراو كيفاش لا جينيتيك مندليان تخدم في لو برينسيپ تاع لا سيليكسيون ناتوريل. كيفاش لا جينيتيك مندليان تفسر لا سيليكسيون ناتوريل كيفاش تخدم. بيان سور ماشي هكاك برك بدي لوا ماتيماتيك. واش قدروا يديروا دال ماتيماتيك ليفولوشن. هذا عاون لا تيوري تاع داروين ما حطمهاش ولا ما نحاهاش مثلا. الوغ بانت اون ديفينيسيون واحده اخرى تاع ليفولوشن اللي قالت باللي ليفولوشن هي لا ريزولتا دي موديفيكاسيون دي فريكونس دي ديفيرون فورم دي جين. قالت ولا هاد لي لوا ماتيماتيك قالوا باللي ليفولوشن ما هي الا ريزولتا تاع دي موديفيكاسيون تاع لي فريكونس تاع لي جين يصراو في اون بوبولاسيون. هذيك لا بوبولاسيون كي صراو لها هاد لي موديفيكاسيون راح تسمح لها باش دير اون ايفولوشن ولا التغير هذاك يسمى ايفولوشن. و بيان سور لو كونسيبت هذا كان معروف عند داروين باسم لا سيليكسيون ناتوريل vu que le milieu هو اللي يتدخل. قبل ما نوصلوا بيان لا تيوري كيفاش بانت ديريكت تاع لو نيو داروينيزم نجوزو على تواريخ هكا قبل بيان سور في لا بيريود لي ابري داروين. حنا رانا نحكوا دوكا 30 ans ابري داروين معناتها ملي جا مندل حتى لليوم. في 1937 جينيتيسيان هذا ولا لو جينيتيسيان هذا دوبز هانسكي واش دار؟ كان عنده اون بوبولاسيون درسها روماركا باللي صرات عنده اون اباريسيون تاع دي زيسبيس نوفيل. كيفاش فسر هاد لاباريسيون تاع دي زيسبيس نوفيل؟ قال لهم باللي هاد لا بوبولاسيون صرات لها دي موديفيكاسيون في لي جين تاعها روتونو بار لا سيليكسيون ناتوريل. قال باللي لا سيليكسيون ناتوريل ولا موديفيكاسيون جينيتيك اللي صرات في هاد لا بوبولاسيون خلات لنا ولا سمح هذايا باش تظهر اون بوبولاسيون جديده على لي بوبولاسيون اللي كنت ندرس انا فيهم ولا تاع لي بارون بيان سور. ابري كي لحقنا ل 1950 بانت لنا تري بيان لا جينيتيك، بانت لنا لا بيوجيوغرافي وبانت لنا لا باليونتولوجي. هاد لي سيونس زادو كبروا وزادو قواو وزادو دولنا دي زانفورماسيون. هاد لي زانفورماسيون قادونا ولا داونا لو كونسيبت تاع لو نيو داروينيزم. هكذا دوكا نلحقوا لو نيو داروينيزم وشنو هما العفايس اللي عملوا الفرق
Premièrement, جاتنا la notion تاع la mutation مع le scientifique اللي اسمه De Vries. La notion تاع la mutation كيفاش جات؟ De Vries قال بلي l'évolution هي une série تاع des variations brusques et discontinues تخلق لنا des nouvelles espèces. هاوليك واش قال De Vries على هاد الحاجة اللي ديكوفراها تصرا في لي زيسبيس وسماها بيان سور لا ميوتاسيون ولا الطفرات. وموراها دارنا ملاحظات باش يفرق لنا بين لا سيليكسيون ناتوريل وبين لا ميوتاسيون. سي كو هو كي ديكوفرا لا ميوتاسيون فرق بينها وبين لا سيليكسيون ناتوريل. لا سيليكسيون ناتوريل اللي جات عند داروين ما كاش يعرف باللي كاينه اون ميوتاسيون. معناتها لا سيليكسيون ناتوريل ديكوفراها داروين من لوبسيرفاسيون تاعو برك تاع لي زيسبيس. كي تطورت لا جينيتيك كي تطورت لا سيونس وجات لا جينيتيك دو فريز قدر يديكوفري لا ميوتاسيون وهذا كمل هذا باش خرجت لنا لا نوسيون تاع لو نيو داروينيزم. واش قال دو فريز على لا سيليكسيون ناتوريل؟ قال بلي لا سيليكسيون ناتوريل جو ان رول كابيتال. معناتها لا سيليكسيون ناتوريل لو رول تاعها ان رول امبورطون. قال بلي لا سيليكسيون ناتوريل جوستيفي لا سورفي. قال لك تشرح لك وعلاش الكائنات الحيه يكملوا يعيشوا في اميليو. قال لك مي بصح لا ميوتاسيون جوستيفي لاباريسيون جوستيفي الظهور جديد تاع الكائنات ولا ظهور تاع كائنات جديده. معناه في اون بوبولاسيون اذا كالكو انديفيدو كملوا يعيشوا معناتها شكون اللي اثر عليهم هنا؟ سي لا سيليكسيون ناتوريل. اذا لا بوبولاسيون هنايا ولا كالكو انديفيدو بانوا جدد، باغ اكزومبل انا عندي حمام ابيض وعندي حمام كحل وبانوا لي حمام كري، هذا الظهور تاع النوع الجديد تاع هذا الحمام جا بفعل لا ميوتاسيون. هذه واش حاب يقول هاد لي دو فراز؟ سي كو لا سيليكسيون جوستيفي لا سورفي و لا ميوتاسيون جوستيفي لاباريسيون. نجو نوصلوا لان اوتر كونسيبت. كنا في لا ميوتاسيون مع دو فريز اللي لحقتنا لو نيو داروينيزم، سي كو زادت على ليفولوسيون. كنا نعرفوا ليفولوسيون لا سيليكسيون ناتوريل اكسيتيرا. كي جا دو فريز زاد لا سيليكسيون ناتوريل و ليفولوسيون زاد لها لو كونسيبت تاع الميوتاسيون. سي كو رانا ندورو كاع في ان كونسيبت واحد. الحاجه الدوزيام اللي نزادت على لي زيده تاع داروين اللي هما لو نوتراليزم. موتو كيمورا هذايا قالهم باللي certaines mutations génétiques entraînent un changement au niveau moléculaire, beaucoup plus précisément في les protéines. قالهم ردوا بالكم كي صح واش قال دو فريز سي كو l'apparition دي نوفيل اسبيس معناتها ان فينوتيب يجي à cause des mutations. قالهم بصح كاين دي ميوتاسيون يديروا لنا ان شونجمون او نيفو موليكولير في لي موليكول الداخل، بوكو بريسيزامون يصرى لنا ان شونجمون في لي بروتيين ولا يتبان لنا اون بروتيين كومبليتمون ديفيرونت. عاوديك لو كونسيبت تاع لا ميوتاسيون كيفاش عرفوا كيمورا. واش زاد قالهم بلي كاين دي ميوتاسيون يكونوا نوتر معناتها ما ياثروا بوزيتيفمون ما ياثروا نيجاتيفمون على لادابتاسيون تاع لورغانيزم اون جينيرال. هي تصرا ميوتاسيون محايده ما دير حتى حاجه لورغانيزم سوا بوزيتيفمون ولا نيجاتيفمون، مي لا ميوتاسيون صرات. واش زاد لهم اون ايدي واحده اخرى؟ قال لهم يا ودي لي ميوتاسيون عندنا لي ميوتاسيون اللي يكونوا فافورابل سون تري مينوريتير. معناتها باش تصرا اون ميوتاسيون والميوتاسيون هذه تساعد لانديفيدو باش يتطور. قال لهم يا ودي هاد البورسونتاج تاع هاد النوع من لي ميوتاسيون يكون بزاف مينوريتير قليل بزاف. وقال لهم اوسي اون ايدي واحده اخرى سي كو لي ميوتاسيون ديليتير سون إليميني بار لا سيليكسيون ناتوريل. قال لهم كي تكون عندنا اون ميوتاسيون والميوتاسيون هذيك ما تصلحش معناتها لانديفيدو يتبدل. معناتها لانديفيدو هذا اللي يكون عندنا سوا اذا كان بوزيتيفمون يكمل يعيش، واذا كان لا ميوتاسيون تخدم نيجاتيفمون كانت ديليتير راح elle va être finir par éliminer بلا سيليكسيون ناتوريل. سي كو لا ناتور تاثر عليها ولا ما راحش تسمح لانديفيدو هذاك يكمل يعيش. كيمورا اوسي موديفيا لو كونسيبت تاع ليفولوسيون زاد عليه. قالهم بلي داروين كان عنده الحق واش كان يقول في لا سيليكسيون ناتوريل. دو فريز بليدي تاع لي ميوتاسيون تاعو كان عنده الحق واش كان يقول. انا نزيد لكم ان كونسيبت واحد اخر ولا دي زيدي واحد اخرين اللي هو لو نوتراليزم. سي كو كاين دي ميوتاسيون يصراو
ما يديروا والو لورغانيزم بصح يكزيستيو لي ميوتاسيون. قالهم اوسي كابابل يصراو دي ميوتاسيون بصح يبدلونا او نيفو موليكولير دي ميكرو ميوتاسيون. هادو لي زيدي نزادوا ليفولوسيون وخرجت لنا لا تيوري جديده كامل اللي هي لو نيو داروينيزم فيو كو ليفولوسيون تاع بكري دخلت فيها لا جينيتيك ودخلت فيها اوسي لا جينيتيك دي بوبولاسيون. ما سمحوش لروحهم باش يبقاو يسموها ايفولوسيون ولا داروينيزم، سموها لو نيو داروينيزم على جال لي سيونس اللي خرجوا جدد. Voilà, c'est la fin du chapitre. Ndiro un petit résumé. Résumé fait les 3 vidéos les dernières pour le moment. Bien sûr, t'as le chapitre. On a l'évolution passe par 3 périodes. La période les avant Darwin, c'est que les philosophes Platon et Aristote sont à l'origine du fixisme. Après, j'ai l'idée de créationnisme. Après, j'ai l'idée de transformisme. Ou l'idée aussi de catastrophisme. Au XVIIIe ou XIXe siècle, Linné et Cuvier prennent un fixisme en accord avec les dogmes religieux. Linné et Cuvier, من كثرة كانوا مدينين بزاف في XVIIIe و XIXe siècle كانوا يقولوا بلي كاين ان فيكسيزم على حساب واش عطالنا ولا على حساب واش عطاولنا الديانات تاعهم طونكو هما كانوا يتبعوا لي ريسي بيبليك. جا بوفون قال لهم بلي اكزيستي ان ترانسفورميزم ريستران. ومن بعد جا لامارك وقال لهم نو يكزيستي ان ترانسفورميزم توتال معناتها كامل لي زيتر فيفون يديروا ليفولوسيون. وليدي تاعو تاع لامارك كانت هي القريبه ليدي تاع داروين وفتحت لنا الباب باش نروحوا لا بيريود ولا ليبوك تاع داروين. داروين قال لهم باللي كاين ترانسفورميزم جو سوي سور وسماه ليفولوسيون. خرج لنا في لوفراج تاعو لوريجين دي اسبيس بربعة لي برانسيب ولا لو رابور تاعو تريزوما في 4 برانسيب. هو لوريجين كومون، غرادياليزم، بلي كاين إيريديتي وقال بلي كاين لا سيليكسيون ناتوريل. في le 20e siècle, la théorie de l'évolution a été complétée à l'aide de la génétique et la biologie moléculaire. هاي ليك l'idée اللي صرات في le 20e siècle. معناتها من الأول كامل كان عندنا ان فيكسيزم لا بيريود لي افون داروين كان عندنا ان فيكسيزم. بعد نو قالوا كاين ان فيكسيزم بلس كرياسيونيزم. بعد قالوا نو كاين ان فيكسيزم بلس كرياسيونيزم بلس كاتاستروفيزم. جا لامارك قال لهم نو كاين ان ترانسفورميزم توتال تاع لي زيتر فيفون هو اللي كان قريب ليدي تاع ليفولوسيون تاع داروين. جا داروين خرج لنا في لوفراج تاعو بلي 4 برينسيپ وقال لهم بلي نو كاين ان ترانسفورميزم توتال وسماه ليفولوسيون وعطالو دي برينسيپ l'hérédité, la sélection naturelle, l'origine commune ou le gradualisme. On بعد جات la période les après Darwin اللي خرجت فيها la génétique des populations ou la biologie moléculaire. découvrir بلي كاين des mutations هما اللي يخلوا les espèces يتطوروا. وديكوفروا aussi بلي كاين neutralisme وخرجوا بلا théorie actuelle de l'évolution et سموها le néo-darwinisme. هاي ليك الحكايه ولا l'histoire تاع l'évolution en général. Voilà, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam.